بدك تعطيني معلومة، اللي بيجيب 3 نقاط بده ينفذ حكم للثاني. هل تعلم ان الشيشة بتطلع دخان؟ يخرب بيت قلبك، فكرت تطلع عيال. هل تعلم ركوب السيارات عادي في الحر؟ ركوب السيارة شو بيعمل؟ عادي في الحر. الله. احمد ومحمد، احمد ومحمد، ليك بدنا نعمل تحدي بيناتكم انتوا الاثنين، ويلي بيكسب بده ينفذ شرط للثاني. حلو؟ تمام. طيب التحدي كالتالي، هن 3 معلومات. هل تعلم، بدك تقول له هل تعلم وتعطيني معلومة ما أنا معلومة تافهة، يعني مو تقول لي والله هل تعلم أن الشمس صفراء، لا تنرفض. بدك تعطيني معلومة، 3 نقاط ب3 نقاط، يلي بيجيب 3 نقاط بده ينفذ حكم للثاني. إن شاء الله. يلا نبلش من عند أحمد. أحمد قل له معلومة لمحمد. أنت محمد؟ أنا محمد. هو خليه هو اللي يبدأ، خليه. عم نتدلع؟ لا لا خليه هو يبدأ. طيب يلا محمد بلش أنت من عندك. هل تعلم؟ هل تعلم إن الشغل في الحر يجوز؟ شو؟ الشغل في الحر عادي؟ لا هي مو معلومة، هبد راح. هل تعلم؟ أي معلومة؟ هل تعلم ان الشتاء بتبص بكم؟ قل له هل تعلم أن البحر الميت لا يعيش فيه أسماك؟ هل تعلم ان البحر مية وهل يشفي اسمك؟ لا. ما انت اللي هل تعلم شو المعلومة؟ هل تعلم ان الشم في الشتاء بتلبس بكم؟ لا طبعا. لا لحظة شوي، لحظة لحظة، أنت المعلومة اللي أنا نقلتك إياها شو قلت؟ هل تعلم ان البحر يشفي؟ يشفي؟ أنا قلت لك هل تعلم أن البحر، هل تعلم أن البحر الميت لا يعيش فيه أسماك؟ أنت بتقول له هل تعلم أنه البحر ما بعرف شو اسمه؟ نقطة راحت لك ونقطة راحت له. بدنا معلومات، تمام؟ معلومات. هل تعلم ان ركوب السيارات عادي في الحر؟ دقيقة شوي، ركوب السيارة شو بيعمل؟ عادي في الحر. يعني هل تعلم تركب سيارة من غير تكييف في الحر؟ هي معلومة؟ يخرب بيت قلبك. يا راحت لك نقطة، يلا. انت كل شوي تطلع هاي نقط. مو معلومة، بدي معلومة. يلا. حاجة تزمر يا حبيبي. خلص بعدين. خزان أحزان هون أنا واقف. يلا يا زلمة، ارجع أعطيك معلومة بترجع تقولها غلط. هل تعلم ان التوك توك بيمشي 3 عجل؟ okay okay okay، مو كل العالم بيعرفوا انه التوك توك على 3 عجل. هي لك نقطة، شكرا كثير انك انت اخذت هالنقطة. يلا دورك. ماشي. هل تعلم؟ هل تعلم ان الكساحة فيها 12 عجلة؟ نعم. هل تعلم انه شو؟ الكساحة فيها 12 عجلة. شو هاي؟ طب يعني هلا نحسب لهم نقطة بنقطة يا شباب. يلا النقطة الأخيرة، الأخيرة اللي بدها تنحسم، أعطيني هل تعلم، بس عن جد تكون هل تعلم. هل تعلم ان الشيشة بتطلع دخان؟ ايه ده؟ والله؟ والله استغربت بصراحة، فكرت تطلع عيال. ما مبينة انه الشيشة بتطلع دخان، اعطيني معلومة. طب يلا خلص، خلصت نقطتك، تفضل اعطيني. ماشي. طب هل تعلم ان البحر فيه جميع الاسماك؟ الله، شو المعلومة؟ لساتنا نقطة بنقطة، حدا منكم بده يعطيني معلومة عن جد تصدمني بقى. طب ما انت مش عارفة ان البحر فيه جميع انواع السمك؟ بلا طبعا، هي مو معلومة، هي شغلة معروفة. معلومة. طب هل تعلم هي الصفنة بدنا ناخذها على المونتاج، نعمل عليها قصص. ما هو لسه بقى بفكر على حاجة. لا عليك كبده عشان بس تفكر. عشان ظبطت. أنا حاعطيك معلومة، هل تعلم أن الرجال معرضين للجلطات أكثر من النساء؟ هل تعلم أن الرجال معرضين للجلطات أكثر من النساء؟ الله، من اللي بيشوفوه. ها؟ من اللي بيشوفوه. مين الرجال؟ مع نفسك. يلا هلا أنت بيطلع لك تحكمه حكم، بدنا نحكمه حكم سريع. شو بتحكمه؟ هذاك تنزل ترقص. لا رقص، لا أغاني مثلا. تغني؟ okay، شو بتعرف تغني؟ ممكن تقول لك ايه؟ بالراحة بالراحة يا زينة بالراحة، حلوة وعيونك سود، جميلة وعيونك سود، ورموشك ذبيحة. بالراحة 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 يا زينة. أنصحك نصيحة؟ تفضلي. sorry، لبقى تغني بحياتك. بحياتك. شكرا كثير لكم يا شباب. مش معنى الأغنية على فكرة. لا لا أنا فهمت معناها. شكرا كثير لكم ونورتوني، و sorry يعني أخذت من وقتكم كثير، وخليك صافن أنت. خذ لي إياه close والله وهو صافن بس، لأنه صفنته تدرس. شكرا كثير.